السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالف صحه وعافيه يا ربي امين. مرحبا بيا عندكم، مرحبا بكم عندي. اليوم جبت لكم وصفه زوينه بزاف ونفعاتني بزاف انا ونفعت كاع الناس اللي عطيتها ليهم. بغيت نشاركها معكم وبغيتكم نتوما تنفعكم يا ربي امين. وصفه ديال الكحه او السعال، يستعملها كبير وصغير لانها مفيده جدا جدا وصحية، غادي تنفع كل من هو عنده مشكل ديال السعال او الكحة. كنتمنى تبارطاجيوها مع صحابكم وحبابكم باش تعم الفائدة على الجميع ان شاء الله. ودابا نبداو على بركة الله في المقادير. عندنا 5 تومات قطعتهم، انا حطيتهم في الكاسرونة. عندنا معلقة كبيرة ديال فليو، معلقة كبيرة ديال الزعتر، معلقة كبيرة ديال الخزامة. والشريحة ديروا 5 شريحات او 4 شريحات، انا كانوا عندي غير 4 درت 4. وعندي كاس ديال زيت العود وكاس ديال الماء. انا هاد الكاس اللي قدامكم اللي عابره به زيت البلديه راه كيساوي كاس ديال العنبه. باش تعرفوا انا ما عنديش كاس ديال العنبه، ولكن هاد الكاس اللي عندي راه كيوازي كاس ديال العنبه، يعني ديروا كاس ديال الزيت البلديه وكاس ديال الماء. دابا غناخدو الزعتر والخزامه وفليو، غادي نقيوهم مزيان لان كيكونوا فيهم الحجيرات وكيكون فيهم واحد العويدات. نقيوهم مزيان، وملي تنقيوهم ديروهم في واحد البانيو، غسلوهم مزيان. كيكون فيهم حتى التراب، راه ملي غادي تغسلوهم راه القاع ديال البانيو غتلقاو فيه التراب. وملي تغسلوهم وتنقيوهم حطوهم في الكاسرونه كيف ما كتشاهدوا في الصوره. انا الشريحه قطعتها، بغيت دوك يعني باش دغيا طيب وتطلق دوك المواد ديالها، قطعتها كيف ما كتشاهدوا في الصوره. وكونوا متاكدين هذه وصفه زوينه بزاف وما غاديش تضركم اكثر ما هي غادي تنفعكم. وكنتمنى كاع اللي شاف هذا الفيديو يستعمل هذه الوصفه، الا كانوا عنده وليدات مرض ولا الرجال ولا الشباب، يعني يديروها ولكن يداوموا عليها لان بعدا هي ما تتصبرش بزاف. الا درتيها بحال اليوم غادي تبرك عندك كاع يومين ولا 3 ايام، ولكن راه دغيا غادي تسالي، حيت ما ضروري كتشربي حتى 4 المرات 5 المرات في النهار، يعني قبل الماكله من الاحسن قبل الماكله باش تستافدي منها. المهم دابا ما نطولش عليكم، غادي نكب الزيت ديالي، غنكبها في الكاسرونه كيف ما كتشاهدوني. وغادي نزيد كاس ديال الماء، كاس ديال الماء، وغادي نخلط الخليط ديالي وغنحطو فوق النار على تكون عافيه مهيله، باش المواد كلها هاد الزعتر فليو الثومه الشريحه يطيبوا على خاطرهم، باش الوصفه تجي كامله وفيها منفعه مزيانه. دابا انا كنحرك كيف ما كتشاهدوا، غادي نحركها وغادي نخليها واحد تقريبا واحد ثلث ساعه حتى نص ساعه. دابا غلقوا على الكاسرونه ديالكم باش هذوك المواد يطلقوا في بعضياتهم ويعطيونا نتيجه زوينه، ونخليهم ثلث ساعه حتى نص ساعه تقريبا، وعاد نرجعوا ونشوفوا كيفاش ولاو. هانتوما دابا كيف ما كتشاهدوا غادي نشوف هاد الطروفه ديال الشريحه طابوا. هادو كلهم اللي كبار ياكلوهم ما يلوحوهمش، انا حيت عندي الوليدات الصغار ما تيقدروش عليهم كناكلهم انا، ما تضيعوش الشريحه. دابا خصك ضروري تقلبي الزيت، ديري العاشق ديالك كيف ما كتشاهدي في الصوره، وشوفي ملي غديري بحال هكا واش هذاك الزيت غتلقاي فيه الماء. الا لقيتي فيه الماء خلي الكاسرونه بلا غلاقه وخليها تبقبق، راه غادي ينشف لك الماء. الا لقيتي انا بحال دابا ما لقيتش الماء صافي، انا ما لقيت لا ما لا والو، نتوما كيف ما كتشاهدوا كاين غير الزيت. اذا دابا غادي نطفي عليها وغادي نخليها تبرد على خاطرها باش نصفيوها ونديروها في قرعه وتشوفوا النتيجه كيفاش خرجت في الاخير. دابا الكاسرونه ديالنا بردات، غنجيبو الصفاي وغادي نصفيوها. هانتوما كيف ما كتشاهدوا في الصوره، صفيو الزويته نديروها في قريعه
وهاد الثومه اللي كتبان ليكم والطريفات ديال الشريحه حطوهم في طبيسيل، وبحال اللي كبار واللي يعني قادرين ياكلوهم شريحه زوينه، نقيوها من الزعتر ومن داك الفليو والخزامه، وانا كناكلهم ما كنلوحهمش، كناكلهم انا بحال التويمه حتى هيايا، علاش ما تتكالش بحال اللي كبير يزيد على واحد المعلقه ديال الزيت ويمعسها بحال هكا وياكلها. اما الدراري الصغار ما كيبغيوهاش، انا عندي الوليدات الصغار ما كيبغيوهاش ليا، ولكن ما كنضيعهاش كناكلها لانها مفيده ما فيها حتى شي حاجه وزوينه. مازال العشوب غادي نسقطروهم مزيان وغادي نرميوهم. وها هي الوصفه ديالنا وجدات كيف ما كتشاهدوا، ها هي بقات غير الزويته، درناها في قريعه تكون محكمه الاغلاق باش تبقى صالحه لينا. هاد الوصفه راه ما كتصبرش بزاف، يعني حدها 3 ايام، واصلا الى انتي خديتيها ولا اللي خداها يعني غياخدها بانتظام مع الفطور مع الغداء مع العشاء، راه غادي تسالي ليه، لان كاس دغيا غادي يسالي. انا كنقول لكم انكم داوموها تتصحوا عليها، يعني الا سالات هذه عاودي صايبي واحده اخرى، ما تعكزيش لانها صحيه وغتفيدك مزيان وما غاداش تضرك. المهم هي كتشربي كديري قبل اي وجبه خدي معلقه كبيره، قبل اي وجبه خدي معلقه كبيره، ولا الوليدات الصغار عطيوهم معلقات صغار. وكنتمنى انها تشافيكم وبالصحه والراحه.